جميع المعلومات التي يتم ذكرها في قناتنا هي معلومات طبية عامة ولا تغني أبدا عن زيارة الطبيب، ولا ننصح أبدا بتناول أي أدوية أو تجربة أي وصفات دون استشارة طبية. فنحن نحاول دائما تقديم محتوى قيم عن طريق إنشاء فيديوهات سريعة بعيدا عن الإطالة بدون داعي أو الإسفاف أو الوصفات الخزعبلية. لذلك نتمنى دعمكم بالإعجاب بالفيديو والاشتراك بالقناة لنستمر بتقديم المزيد. اهلا بكم اصدقائنا في حلقة جديدة من برنامج العيادة. النهاردة هنتكلم عن انواع البواسير وطرق علاجها، ولكن قبل الدخول في محتوى الحلقة برجاء الاشتراك في القناة والاعجاب بالفيديو. اهلا بكم. تؤرق البواسير عدد كبير من الاشخاص حول العالم، وتنتج عن انتفاخ الاوردة في المستقيم او حول الشرج مما يسبب الالم والنزيف. وتقسم البواسير الى نوعين: البواسير الداخلية والتي تتشكل داخل المستقيم وغالبا ما تسبب نزيف يمكن مشاهدته عند قضاء الحاجة، وقلما ما تسبب الألم. أما النوع الثاني من البواسير فيرتبط بشكل كبير مع الألم ويتكون في المنطقة المحيطة بالشرج. كما تتعدد أسباب البواسير وتختلف من شخص إلى آخر، وذلك ما سوف نستعرضه في هذا الفيديو. وغالبا ما تحتاج البواسير إلى عدة أسابيع لتظهر وتبدأ أعراضها، ويعتمد الأطباء على عدة فحوصات من أبرزها التنظير في عملية تشخيص البواسير. وننتقل الآن إلى أسباب البواسير، حيث يعتبر الزيادة في حجم الأوردة في منطقة الشرج أو ما يطلق عليه تورم الأوردة هو السبب الرئيسي في تكون البواسير، ولكن الاختلاف يكمن في الأسباب المؤدية إلى تورم هذه الأوردة. ومن أبرز أسباب البواسير أولا الحمل، حيث يعتبر الحمل من أبرز أسباب البواسير، وذلك نتيجة ضغط الرحم على منطقة الحوض، وهو الأمر الذي يسبب بشكل كبير في الضغط على الأوردة وتورمها. ثانيا عامل السن، حيث تعتبر البواسير أكثر شيوعا بين البالغين الذين تتراوح أعمارهم بين 45 إلى 50، وهذا لا يعني أن الشباب والأطفال لا يصابون بالبواسير أيضا. ثالثا الإسهال، حيث يمكن أن يؤدي الإسهال المزمن إلى تكون البواسير. رابعا الإمساك المزمن، حيث يؤدي الضغط المبذول من الشخص في حالات الإمساك إلى ضغط إضافي على جدران الأوعية الدموية مما يؤدي إلى تورمها. خامسا الجلوس لفترة طويلة، حيث يمكن أن يؤدي البقاء في وضع الجلوس لفترات طويلة إلى حدوث البواسير. سادسا رفع الأوزان الثقيلة، حيث يمكن أن يؤدي الرفع المتكرر للأجسام الثقيلة إلى البواسير. سابعا زيادة الوزن والسمنة، فالسمنة تعتبر من أبرز أسباب البواسير والتي ترتبط مع مشاكل صحية أخرى. وأخيرا العوامل الجينية، فقد يكون للعوامل الجينية ارتباط مع زيادة فرص الإصابة بالبواسير. وننتقل الآن إلى أعراض البواسير، حيث يمكن أن تختلف أعراض البواسير، وذلك يعتمد على مكانها وشدة تورم الأوردة في المنطقة المصابة. وتتكون البواسير في مناطق مختلفة تشمل المنطقة حول الشرج، بالإضافة إلى أنها قد تتكون داخل المستقيم. وفيما يأتي أبرز أعراض البواسير: أولا الشعور بالحكة الشديدة حول الشرج. ثانيا التهيج والألم حول فتحة الشرج. ثالثا التورم بالقرب من فتحة الشرج. رابعا تسرب البراز. خامسا حركات الأمعاء المؤلمة أو ما يقصد به الألم خلال الإخراج. وأخيرا الدم الذي يتم ملاحظته مع البراز. أما عن طريقة تشخيص البواسير فيعتمد الأطباء على الفحص الجسدي بشكل كبير في عملية تشخيص البواسير، بالإضافة إلى الأعراض التي يقوم الطبيب بجمعها من المريض. كما سوف يقوم الطبيب بإدخال إصبعه في منطقة المستقيم للتعرف أو الكشف عن أي وضع غير طبيعي في المنطقة، وغالبا ما يتم اللجوء إلى المنظار المزود بكاميرا والذي يتم إدخاله من فتحة الشرج، مما يعطي للطبيب الفرصة في تحديد سبب النزيف خاصة في البواسير الداخلية. وننتقل الآن إلى علاج البواسير، حيث تتعدد الطرق المستخدمة في علاج البواسير، وتعتمد أغلبها على تقليل الألم والتورم الحاصل في الأوردة في منطقة الشرج. ولا تقتصر العلاجات المستخدمة على الأدوية فقط، بل تشمل الطرق الطبيعية والجراحية أيضا. وفيما يأتي أبرز طرق علاج البواسير: أولا التقليل من الألم، حيث يمكن استخدام الماء الساخن بالإضافة إلى التحاميل والمراهم التي تعمل على تقليل الألم في حالات البواسير. ثانيا مكملات الألياف، حيث تعتبر الألياف والأطعمة الغنية بها من أفضل الطرق التي من خلالها يمكن التقليل من الإمساك، بالإضافة إلى الأدوية التي تعمل على تليين البراز. ثالثا المحافظة على النظافة عن طريق تنظيف فتحة الشرج بالماء الدافئ أثناء الاستحمام دون استخدام الصابون، لأن الصابون يمكن أن يعمل على مفاقمة البواسير. كما يجب تجنب استخدام ورق التواليت الجاف أو الخشن، والذي قد يؤدي إلى تهيج المنطقة. رابعا الكمادات الباردة، حيث تساعد الكمادات الباردة في التقليل من الألم والتورم في المنطقة المصابة. كما أنه إذا لم تساعد العلاجات المنزلية في علاج البواسير فقد يوصي الطبيب بعملية ربط شريط مطاطي، والتي تنطوي على قيام الطبيب بقطع دوران
الدم إلى الباسور عن طريق وضع شريط مطاطي حوله، وهذا يسبب فقدان الدورة الدموية المغذية للبواسير مما يؤدي إلى تقلص حجمها. ويقدر الذكر أن هذه الإجراءات يجب أن تتم من قبل طبيب أخصائي. أما عن طرق الوقاية من البواسير فتعتمد الطرق الوقائية في الأساس على تجنب العوامل التي يمكن التقليل من حدوثها والتي تسهم في تكون البواسير كالسمنة والإمساك وغيرها من العوامل. وفيما يأتي أبرز طرق الوقاية من البواسير: أولا، أسلوب التغذية، حيث أن تناول الكثير من الأطعمة الغنية بالألياف مثل الفواكه والخضروات بالإضافة إلى الحبوب الكاملة يؤدي إلى التقليل من الإمساك، بالإضافة إلى شرب الكثير من السوائل. ثانيا، تجنب الضغط عند قضاء الحاجة، حيث يجب التقليل من الضغط أثناء قضاء الحاجة والذي قد يؤدي إلى زيادة الضغط على الحوض. ثالثا، الذهاب إلى المرحاض عند الحاجة، حيث يجب عدم الانتظار لقضاء الحاجة لأن ذلك يؤدي إلى زيادة جفاف البراز وحدوث الإمساك. رابعا، النشاط البدني، حيث يؤدي الجلوس أو الوقوف لمدة طويلة إلى زيادة الضغط الحاصل على منطقة الحوض مما يزيد من فرص الإصابة بالبواسير. وأخيرا، الحفاظ على وزن صحي، حيث أن الوزن الزائد بشكل كبير يزيد من خطر الإصابة بالبواسير، وذلك بسبب الضغط على الحوض والأوعية الدموية فيه. وفي نهاية حلقتنا نتمنى لكم دوام الصحة والعافية، ولا تنسوا الاشتراك بالقناة والإعجاب بالفيديو وترك آرائكم في التعليقات.